الله يجازيكم بخير. التزموا البيوت ديالنا، نكونوا وطنيين نكونوا وطنيين. كلنا كنحبوا الوطن نعم، ولكن خصنا ننفذوا التعليمات. التعليمات ماشي شي حاجه اللي هي كبيره ولا هي مستحيله، هي سهله. نبقى في داري وندير التعليمات. بغيت نخرج نتسخر ما كان حتى مشكل، واحد اللي يخرج يقضي الغرض يدير الكمامات ديالو، ملي يخرج يحقن يديه يحيد الكمامه يلوحها في الكوبيل. النسبه راه غاديه وكترتفع، والدول الاخرين اللي كان عندهم 1000 و2000 راه ولات عندهم 280 240. شوفوا اسبانيا اللي كان عندها 1000 1200 راه ولات عندها النسبه ديال 200 و280. حنا اللي كانت عندنا 1 و2 و3 و4 راه وصلنا 1500، وكل يوم 79 80 100. اللهم الا هذا منكر. شنو جاب هذا الشيء؟ جاب لا مسؤوليه لا وطنيه. الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالكم، كونوا وطنيين كونوا مسؤولين باش التاريخ يتذكرنا بالخير، باش ان شاء الله الا كبروا ولادنا وكبروا ان شاء الله غادي يعرفوا بان والديهم وعائلتهم مجتمع مدني السلطات الدوله وصاحب الجلاله اللي اول واحد اللي اتخذ البادره وكان وفر مجموعه من المسائل الماليه للصندوق ديال وباء كورونا، وكذلك سد الحدود انه ما هموش الاقتصاد ديال الدوله انه يطيح ولا ما يطيح، ما خرجش مساعدات سد الحدود. وهذا ان دل على شيء دل على ان الملك كيحب الوطن ديالو كيحب الشعب ديالو. الشعب ديالو معليش الان الا انه يبادل التحيه ويبادل الحب يبادل الاحترام اللي كيعطيه ليه مالك البلاد صاحب الجلاله اطال الله في عمره، اننا حتى حنا نكونوا مسؤولين ونكونوا عند حسن الظن ديالو. كلنا كنحبوا الوطن، كلنا كنحبوا الملك ديالنا. خصنا نبينوا، ما خصناش نخرجوا نوقفوا عند الدروبه ونتسناو المخازن يلعبوا معاهم قشقش. هذاك المخزني راه حتى هو راه كيعرض راسو للخطر وكيجري من الصباح حتى الليل. راه كتشوفوا ساكنه خربات فين ما خرجتي كتلقى الناس ديال السلطه المحليه من اعوان والقوات المساعده، كنلقاو القائد كنلقاو رئيس الدائره كنلقاو الخليفه. يعني هذا الشيء راه ما جا غير هو تطوعا، هو خلى ولادو وجا باش يلعب مع قشقش. لا، عارف بان هذا الوباء خطير وخطير جدا. هضر مع هذوك اللي جالسين تما. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. بقاو في ديورنا، بقاو في ديوركم. كما كتعرفوا راه المرحله مرحله خطيره وخطيره جدا. ما بقيناش نضحكوا، ما بقيناش نقولوا غير كنلعبوا. الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالنا. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. بقاو في ديورنا. قوات المساعده مجتمع مدني وساكنه دوار خربان، الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالنا. الله يرحم لكم الوالدين. نكونوا وطنيين والتزموا بالبيوت ديالنا. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. نبقاو في ديورنا التزموا. الله يجازيكم بخير. كما كتعرفوا هذا الوباء هذا لحد الان
ما عندوش الدواء، والحل الوحيد هو الوقايه، والوقايه هي اننا نبقاو في ديورنا. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال دوالي خربان التزموا بالبيوت ديالنا، نكونوا وطنيين، نكونوا وطنيين ماشي بالفم، نكونوا وطنيين بالالتزام، نكونوا وطنيين بالاراده، نكونوا وطنيين بعزيمه، نكونوا وطنيين بما تحمل كلمه المعنى. راه كلنا مغاربه وراه كنحبوا هذا الوطن وكنغيروا على هذا الوطن. تحيه مره اخرى لجهه الدرك الملكي، تحيه للسلطات المحليه، تحيه للسيد القايد، تحيه لاعوان السلطه، تحيه للقوات المساعده، تحيه للمجتمع المدني، تحيه لساكنه خربان. الله يجازيكم بخير. التزموا في البيوت ديالكم. الله يجازيكم بخير. كونوا وطنيين. الله يجازيكم بخير. خليوا التاريخ يذكركم بالخير. الله يجازيكم بخير. كونوا وطنيين، كونوا رجال نساء شباب. الله يجازيكم بخير. اللي غادي يخرج يدير الكمامه ديالو، وملي يدخل يحيدها يلو حفله بوبي يعقل يديه ويعلم اللي ما كيعرفش. الله يجازيكم بخير. تعاونوا كلنا نكونوا كلنا وطنيين، لان التاريخ غادي يشهد علينا باننا مرينا المرحله بترجليت بعض المصطلح هذا. نكونوا رجال ما نكونوش شميت ويضحكوا علينا اللي يسوى اللي ما يسواش كما كتعرفوا اعداء الوطن كثير، ولكن ان شاء الله بالقياده ديال صاحب الجلاله وبالسلطات وبالرجال ديالها وبالاولياء ديالها وبالناس ديالها غادي نتخطاو مرحله وغنكونوا ابطال ويشهد علينا التاريخ. جزاكم الله خيرا. نبقاو في البيوت ديالنا ساكنه خربان. الله يجازيكم بخير. بقاو في ديوركم. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. بقاو في ديوركم. الخير اللي غتقدموا لهذا الوطن هو انكم تلتزموا البيوت ديالكم. الوطن ما بغى منكم والو، وفر لكم كل شيء موفر لكم. كنتوا خايفين ما غادي يكون الخضره، ما غادي يكون الزيت، الحمد لله كل شيء كاين والدوله موفره كل شيء. ما عليك انت الا انك تكون وطني وتلتزم بالبيت ديالك وتلتزم وتعلم وليداتك كيفاش غنمروا من هذه المرحله هذه ونخرجوا منها ان شاء الله سالمين غانمين تحت القياده الساميه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله. الله يجازيكم بخير. شباب خربان كونوا رجال، كونوا رجال. الله يجازيكم بخير ونمروا هذه المرحله بشرف وامتياز. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. التزموا البيوت ديالكم. الله يرحم لكم الوالدين. راه هادشي راه ما فيهش الضحك، راه الوقت صعيبه، راه هدا خطير، راه هدا كيتمشى بواحد الطريقه اللي هي خطيره وخطيره جدا. الله يرحم لكم الوالدين. كونوا وطنيين. الله يجازيكم بخير. حبوا الوطن وبقوا في ديوركم. راه احسن حاجه تقدمها للوطن هو انك تلتزم بدار، انك الوطن عطاك بزاف، عطاك الهويه، عطاك الكرامه، عطاك حقوق، عطاك بزاف ديال الحوايج. ما عليك الا انك تلتزم بالمنزل ديالك. الله يجازيك بخير. واللي ما عرف عرفوه والميساج يوصل ونكونوا خوت ونتعاونوا. الله يجازيكم بخير. نبقاو في ديورنا نكونوا ملتزمين. الله يرحم لكم الوالدين. راه هادشي ان شاء الله الى ارتحنا وكنتصنتوا، لانه جوج الناس اللي ما كيتعلموش المستحيل والمتكبر. ما بغيناش نكونوا متكبرين لانها مرحله حرجه. الوطن ما بغيناش ليه الا الخير، والخير اللي غادي نقدموا ليه هو اننا نبقاو في ديورنا. جزاكم الله خيرا. ساكنه ديال خربان بقاو في ديوركم. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. بقاو في ديوركم وديروا الكمامات ديالكم، عقموا يديكم، ولا خرجتي خرجوا للضروره. راه برا ما فيه والو، راه شحال وحنا خارجين، شحال وحنا برا. جا واحد الوقت اننا نلتزموا ونبقاو ان شاء الله. ملي غتمر هذه المرحله هذه نخرجوا ونحتفلوا ونبقاو برا. وديك الساعه اللي عنده شي حاجه يقضيها ما كاين حتى مشكل. راه ما عمرو شي واحد قال لنا دخلوا ديوركم، راه ما عمرو شي واحد فرض علينا قال لك 12 ولا 11 تكون في دارك. راه الحمد لله راه هذا البلد كيضرب به المثل، ويكفينا شرف ان دوار كبيره بالامس القريب كانت كبيره وعظمى، ولا تضرب المثل بالمغرب برجالته بسلطاته صاحب الجلاله. راه فخر، هذا راه فخر. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. التزموا بالبيوت ديالنا تتمر هذه المرحله هذه، وديك الساعه اللي عنده شي شغل يديروا ما عندنا حتى مشكل. نخرجوا كاملين نضحكوا ونلعبوا ونديروا بها راه انتصرنا. جزاكم الله خيرا والله يرحم لكم الوالدين. نبقاو في ديورنا
الله يجازيكم بخير. نبقاو في ديورنا. تحيه لجريده احداث سوس، تحيه لجريده احداث سوس اللي كدير تغطيه للحدث. الله يجازيكم بخير الاخوان، اننا نكونوا وطنيين ونلتزموا بالبيوت ديالنا. الناس بالقياده الساميه ديال صاحب الجلاله، الناس الناس اللي راه برشا راه مواطنين، راه كيطبقوا التعليمات اللي عليهم باش انت تلتزم. احنا اش بغينا المقاس ديالنا نلتزموا، ملي غتوصل للسته ما نخرجوش ونبينوا لهم بان حتى حنا رانا وطنيين، وبان حتى حنا راه كنتحملوا المسؤوليه كما كيتحملها السلطه وكيتحملها القائد وكيتحملها الخليفه والسيد العامل والسلطات، وهذا حتى حنا كنتحملوا المسؤوليه كمواطن، لانه حنا المستهدفين. يا الله يجازيكم بخير. الساكنه ديال الاملال بقاو في ديوركم، التزموا بالتعليمات اللي كتعطيكم السلطه. الله يجازيكم بخير، الله يحميكم الوالدين. مرحله صعيبه وغادي نتخطاوها، لان هذا الوطن هذا ان شاء الله كيستحق الشيء الكثير. الله يجازيكم بخير والله يحميكم الوالدين. كونوا وطنيين، كونوا عند حسن الظن ديال الجميع. الله يجازيكم بخير. كما كتشوفوا الان راه ديما السلطه حاضره، القوات المساعده حاضره، القائد حاضر، رئيس الدائره حاضر، الدرك حاضر، الامن الوطني في المدن حاضر. علاش؟ لانه هذا الشيء صعيب وصعيب جدا، صعيب وصعيب جدا. الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالنا. الله يرحم لكم الوالدين. نبقاو في ديورنا. جزاكم الله خيرا. لان راه كنعرفوا المغاربه راه كيحبوا الوطن ديالهم وكيحبوا الملك ديالهم. هذا الشيء راه خط احمر. راه اي مغربي تهضر معاه يتساوى معك في اي حاجه الا في الملك ديالو وفي الوطن ديالو. هذا خط احمر. حنا ما كنخلوش المزايدات. حنا كانت اي حاجه نتصنتوا ليها ونتحاوروا فيها ونتناقشوا فيها، ولكن حب الملك وحب الوطن هو خط احمر بالنسبه لنا حنا كمواطنين مغاربه من طنجه للقويره. الله يجازيكم بخير. ما بقى قد اللي فات. التزموا حصلنا الشرف انه توفروا على ملك بحال وحده السادس الله ينصروه، وعلى حكومه واخا كاين اللي خدام وكاين اللي ما خدام ما عليناش، المهم كاينين الناس اللي خدامين والتاريخ غادي يذكروه ان شاء الله، وغادي نتخطاو المرحله نتخطاو بنجاح. الله يجازيكم بخير. الساكنه ديال الامران التزموا بالبيوت ديالكم. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. التزموا بالبيوت ديالكم. راه ما بقى قد اللي فات ان شاء الله. ودعيوا وصلوا وصوموا ان شاء الله باش رمضان ان شاء الله ندوزوه في المساجد بالتراويح ان شاء الله، لان كاع حنا مغاربه بغينا ان شاء الله نصليو التراويح، يعني باش نصليو نتحدوا ويد في يد ونبقاو في ديورنا. راه ندورو كنعياو. الحل الوحيد هو انك تبقى في دار، ما تعطي والو. راه ما طلبات منك الدوله والو، راه قالت لك بقى في دار، بقى في دار. غير اللي عنده مثلا السينيسيس راه غادي يتخلص، راه اللي ما عندوش عنده الرميد غادي يتخلص، واللي ما عندوش الرميد غادي يتخلص. يعني الدوله الله يجازيها بالخير بقياده صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله راه وفرت كل شيء. الله يجعل البركه. وراه ما بغيناش الطرا، بغينا غير نعيشوا حتى نتمر هذه المرحله هذه ونخرجوا ان شاء الله ابطال، ونخرجوا ان شاء الله نخرجوا ابطال ونفوزوا بالمرحله. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. الساكنه ديال الاملال بقاو في ديوركم حتى تمر هذه المرحله هذه. خليوا وليداتكم. الله يجازيكم بخير. كان واحد الحاله اللي هي خطيره في خربات، كيكون الوليدات صغار كتطيحهم يرميو الزبل، ما يرميوش الزبل. سير انت اللي عندك الوثيقه اللي عطاك عون السلطه، انت ترمي الزبل، انت دير كلشي، انت تسخر، انت تجيب كلشي. خلي وليداتك في الدار، خليهم يراجعوا، لعب معاهم. الله يجازيك بخير. وراه الحاج عطيهم الراحه، طلعهم للسطاح، لعب معاهم واحد شويه، دير لهم الرسوم باش ما يحسوا حتى هما بالاكتئاب ولا يحسوا بالعزله. الله يجازيكم بخير. كونوا كلكم مسؤولين، كلكم مسؤولين، رانا كلنا مسؤولين، كلكم مسؤول وكلكم مسؤول عن رعايته. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. ساكنه الاملال بقاو في ديوركم. المرحله ان شاء الله غادي تمر وغادي نخرجوا. راه كما كتعرفوا راه كلنا نفتخر بالناس اللي شاركوا عندنا هو درنا الحد ديال وباء كورونا. الله يجازيكم بخير. كيما هذوك ابطال راه حتى حنا ان شاء الله راه التاريخ غادي يذكرنا باننا ابطال. الله يجازيكم بخير. يد في يد، يد في يد نكونوا مسؤولين. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم. واطباء نعيد لهم جميعا بتحيه اجلال واعتبار واحترام
وكذلك اعوان ديال السلطه ورجال القوات المساعده، وكذلك نشكر رجال الدرك الملكي. اذا الله يجازيكم بخير. الله يجازيكم بخير الساكنه ديال دوار العرب، الله يجازيكم بخير، تلزموا بالبيوت ديالكم، الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. راه كما كتشوفوا راه عندنا مشكل كبير اللي هو تعاونوا مع السلطات المحليه، ما بقاش نلعبوا معاهم قشقش، لان حتى هما مسؤولين، حتى هما راه خلاو ولادهم، خلاو بزاف ديال الحوايج، راه كيسهروا ليل ونهار، راه حتى هما بشر كيما هما وطنيين، حتى انتوما كونوا وطنيين. باش غنكونوا وطني نلتزم التعليمات ونبقى في داري، نخرج نتقدى اللي خصني ونرجع لداري. الله يرحم لكم الوالدين، رانا كنحبوا هذا الوطن كما كيحبوا الجميع، خصنا نتجندوا كاملين ونكونوا خوت، لان الظرفيه حرجه كما كتعرفوا، فهي واحد الظرفيه اللي هي خطيره، خصنا نتعاونوا ونكونوا خوت ونلتزموا. اللي عندي نعطيه لخويا، لان هذه المرحله غتمر ان شاء الله وغادي نفوزوا، والتاريخ غادي يذكرنا بان الناس ديال 2020 الاجيال ديال 2020 كانوا وطنيين بما تحمل كلمه معنى. الله يجازيكم بخير ساكنه ديال دوار العرب، التزموا بالبيوت ديالكم. الله يجازيكم بخير. كما كنشوفوا المناطق نفتخروا بها، كنشوفوا في طنجه، كنشوف مناطق اخرين عفوا كنشوفوا مكناس، فاس، الناس كيلتزموا. حتى حنا خصنا نكونوا مسؤولين لاننا كلنا وطنيين. هذه بلادنا كامل، هذه ماشي بلاد ديال واحد ولا جوج، هذه بلادنا كلنا، وخصنا نكونوا عند حسن الظن ديالنا. ومن هذا المنبر هذا نود نشكر رجال الدرك الملكي، نشكر القياده التنسيقيه، نشكر اعوان السلطه، القوات المساعده. الله يجازيكم بخير. المجتمع المدني، ساكنه دوار الغربان، ساكنه دوار العرب، الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين، بقاو في ديوركم، كونوا وطنيين، لانه همنا واحد اننا نعبروا نبر الامان ونفوتوا هذه المرحله، وانا ذاك نخرجوا ونحتفلوا باننا رجال ونساء، باننا مرينا مرحله الفراغ ومرينا مرحله الصعوبات بامتياز. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. ساكنه ديال دوار العرب، التزموا بالبيوت ديالكم، واللي خرج بغا يتسخر واحد اللي غادي يخرج يدير لكم ماما ديالو، عقموا يديكم، علموا وليداتكم، صليوا صلاتكم، التزموا بالبيوت ديالكم. الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين. راه الحب ديال الوطن كيمشي لنا في الدم ديالنا. الله يجازيكم بخير. راه كنعرفوكم كلكم وطنيين، راه كنعرفوكم بانه الوطن خط احمر لجميع المغاربه. الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالكم. الله يرحم لكم الوالدين، التزموا بالبيوت ديالكم، كونوا وطنيين. الله يرحم لكم الوالدين، لان كما كتعرفوا هذا الوباء لحد الان ما عنده دواء. دول كبيره، دول عظمى ما لقاتش الحل، يعني كما كتعرفوا ديروا الكمامات ديالكم. الله يجازيكم بخير.
الله يجازيكم بخير. تطبقوا التعليمات اللي كتخبر بك اللي كتعلمكم السلطه. شوفوا التلفازه شنو كتقولوا، شوفوا التلفازه شنو كتقول، داكشي اللي كتقول ديروا، ما تزيد ما تنقص. الله يجازيكم بخير. كونوا وطنيين، التزموا بالبيوت ديالكم. الله يرحم لكم الوالدين. الله يجازيكم بخير. كونوا وطنيين، التزموا الديار ديالكم ان شاء الله، وادعيو باش ان شاء الله الفداء الوباء وصلوا ان شاء الله التراويح في المساجد ان شاء الله في رمضان. ولكن هاد الطريقه باش غاديين راه ما كتفرحش، راه خصنا مازال نلتزموا، راه خصنا نكونوا وطنيين، خصنا نكونوا رجال ونساء باش نحتفظوا ونلتزموا بالتعليمات. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. الله يشوفوا الناس كتعاني، شوفوا الناس، شوفوا السلطات، شوفوا الدرك، شوفوا الامن، شوفوا باش نتحلوا كاملين والتزموا بالبيوت ديالنا. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. الله يهديك راح تسكر بعد الاستماع للنشيد الوطني غادي نكملوا المسيره ديالنا. اولا كنشكروا القوات المساعده وكنشكروا رجال الدرك الملكي وكنشكروا اعوان السلطه وكنشكروا المجتمع المدني. جزاكم الله خير. مره اخرى التزموا بالبيوت ديالنا ونبقاو في البيوت ديالنا حتى المرحله هذه. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال خربان مره اخرى كنشكركم لانه كما قلت بان خربان هي معروفه هي منطقه التحديات، منطقه ديال الرجال، منطقه اللي عطات الشيء الكثير وباقي كتعطيه ان شاء الله. خربان قاده باش تمر ان شاء الله بهذه المرحله هذه، لانه الساكنه ديال خربان واعيين بالمسؤوليه ديالهم. المجتمع المدني حتى هو كنشكروا من هذا المنبر هذا. اذا ما بقى قد اللي فات ان شاء الله نصبروا ونضحيو ونبقاو في ديورنا باش تمر هذه المرحله ان شاء الله ونمروا بر الامان ان شاء الله. مره اخرى ساكنه ديال خربان التزموا بالبيوت ديالكم، ما عليكم والو الا انكم تبقاو في ديوركم تتمر هذه المرحله هذه ان شاء الله. وغادي نكونوا ان شاء الله رجال ونساء مرينا من هذه المرحله الحرجه اللي كما كتشوفوا دول كبيره راه ما بقاش الحل هذا الوباء هذا. كيف اللي الدوله ما كنقصوش في المغرب، لان الحمد لله بالقياده الساميه صاحب الجلاله الملك محمد السادس فهي بلد يضرب به المثل باش لان كنا السباقين بعد الحجر الصحي، كنا السباقين باش تسدوا الحدود بالقياده صاحب الجلاله الملك محمد السادس اللي ما والو ما هموش لا الاقتصاد يطيح ولا ينوض ولا هذا، هو همو المصلحه ديال الوطن، همو المصلحه ديال الشعب. اذا الشعب معليش انه يبادل ويعطي للدوله ويعطي لصاحب الجلاله بانه راه هناك جنود مجندين وراء صاحب الجلاله. يعني ما عليناش الا ان نلتزموا بالبيوت ديالنا باش تمر ان شاء الله هذه المرحله هذه ونخرجوا فائزين، لانه كما ما خصناش نضحكوا، ما خصناش نلعبوا. راه هذا المرض هذا مرض خطير، راه هذا المرض هذا مرض فتاك، راه هذا المرض هذا راه كيعدي بواحد الطريقه اللي هي خطيره وخطيره جدا. ما عليناش الا اننا نلتزموا بالديور ديالنا ونبقاو ان شاء الله حتى تمر هذه المرحله هذه ونخرجوا ان شاء الله كلنا فائزين. راه كنا وطنيين، راه كنا كنحبوا الوطن، راه كنا كنغيروا على هذا الوطن. راه ما يكذبش عليك شي واحد يقول لك هذا راه كيبغي الوطن ديالو وهذاك ما كيبغيش، لا بالعكس كلنا كنبغيو الوطن ديالنا. وان شاء الله راه غادي نلتزموا تمر هذه المرحله هذه وغادي ان شاء الله نخرجوا على ذاك نحتفلوا بالانتصار ديالنا، لان العدو هذا عدو خطير، راه ماشي عدو سهل، راه هذا واحد الوباء اللي هو فتاك ما عندوش الحل الا انه نبقاو في ديورنا. راه الحشومه انك تخرج على برا وتجيب الفيروس وتدخلوا الوليدات والوالدين وتكون السبب انت في الوفاه ديالهم. حتى واحد ما يبغيش هذا الشيء. يعني ما عليناش الا اننا نلتزموا
بالبيوت ديالنا ونبقاو حتى تمر هذه المرحله هذه ان شاء الله ونخرجوا انذاك. الله يجازيكم بخير، التزموا بالبيوت ديالكم الناس ديال امهايش، الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين، بقاو في البيوت ديالكم حتى تمر هذه المرحله هذه. جزاكم الله خيرا. مره اخرى نشكر بحراره رجال الدرك الملكي، القوات المساعده، اعوان السلطه، قائد قياده التنسيه، الله يجازيكم بخير. وكنشكروا السيد الخليفه السي علي دانون اللي حاضر معنا وكنشكروه مره اخرى جزيل الشكر. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال دوار إخربان بقاو في ديوركم. الحل الوحيد اللي كاين الان هو اننا نلتزموا بالبيوت ديالنا حتى تمر هذه المرحله هذه، وانذاك نحتفلوا كلنا بالانتصار، كلنا مغاربه من طنجة لقويرة نخرجوا انذاك ونحتفلوا ونبينوا للعالم بان الدولة الاولى اللي بدات بالحجر الصحي هي الدولة المغربية، المملكة المغربية هي اللي بدات. وان شاء الله بغينا الثمار تبان. باش غتبان بالنتائج، باش كل يوم ملي نحلوا القناة المغربية نشوفوا النتائج ونسمعوا النتائج. بغينا نسمعوا غدا 15 وبغينا بعد غدا نسمعوا 5 وبغينا بعد غدا نسمعوا 1 ونبقاو نسمعوا صفر حالة حتى يدخل رمضان ان شاء الله. وديك الساعه نمشيو ونصليو التراويح في المساجد، وهذيك الساعه نكونوا فرحانين ونكونوا وصلنا هذا الوطن هذا لبر الامان. راه كلنا مسؤولين على هذا الوطن، راه كلنا مسؤولين. دابا راه ما كاين لا حكومه ولا، كلنا مسؤولين كلنا. إلا جاب الله واحد هذا الوطن راه بحال ادينا كاملين. الله يجازيكم بخير. راه الوطن ما عمرو طلب لنا شي حاجه. اول مره انا في عمري 39 سنه اول مره كيطلب مني الوطن شي حاجه نديرها، قال لي بقى في الدار وانا غادي نبقى في الدار، لولا الضروره ما غاديش نخرجوا، نبقاو في ديورنا. الله يرحم لكم الوالدين. كتمر هذه المرحله هذه ما نضحكوش ونتصنتوا الهضره الخاويه ونتصنتوا الخبار ونتصنتوا الفيديوهات ديال الواتساب. راه داكشي غير كذوب. راه الحقيقه هو ان هذا المرض خطير، هذا المرض فتاك، هذا المرض راه كيقتل، وبالخصوص الناس الكبار والدراري الصغار. ما نضحكوش. الله يجازيكم بخير. ما نبقى في داري بحال العيالات يبقاو في ديورهم، ما تمشي عند حد، ما يجي عندك حد. ملي غتمشي هذه المرحله هذه سيري عند ملي عجبك وجي اختي باتي عندها انتيا، دوزي عندها شهرين كاع ماشي مشكل. ولكن الان بقاي في دارك. الله يرحم لك الوالدين والله يجازيكم بخير. الساكنه ديال امعيش كونوا الله يجازيكم بخير مسؤولين والتزموا بالبيوت ديالكم تتمر هذه المرحله هذه، وان شاء الله ديك الساعه يكون خير. جزاكم الله خيرا. بقاو في ديوركم تتمر هذه المرحله هذه. الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بخير. نبقاو في ديورنا تتمر هذه المرحله هذه وديك الساعه يكون خير ان شاء الله. راه هذا المرض خطير، راه خطير بزاف. انا يكذب عليك شي واحد يقول لك لا راه سهل ولا بحر روح، لا بالعكس، هذا مرض خطير وخطير جدا. الله يجازيكم بخير. كنشوفوا النسبه ديال الناس اللي كيتشافاو فهي نسبه ضئيله. كاين تكافؤ ما بين نسبه الوفيات والنسبه ديال الناس اللي تشافاو، ولكن حنا ما بغينا حتى واحد يتصاب. بغينا اننا نكون كلنا سالمين تتمر هذه المرحله هذه. الناس ديال امعيش الله يرحم لكم الوالدين، الكبير والصغير، العيالات والرجال، الشباب والشابات وحتى الدراري الصغار، الله يجازيكم بخير. التزموا بديور ديالكم. الحمد لله راه ما بقى قد اللي فات، واخا النتائج ما كتفرح، ولكن نبقاو في ديورنا تتمر هذه المرحله هذه وان شاء الله يكون خير. جزاكم الله خيرا. الناس ديال امعيش التزموا البيوت ديالكم، التزموا. راه حنا مقارنه مع اسبانيا ولا فرنسا راه فرق كبير بالمستشفيات والامكانيات، ولكن الناس راه وقفوا. يعني حتى حنا ما بغيناش نوصلوا ديك المرحله ويتلاح بنا في الساقي ويتلاح بنا في السبيطارات ويتلاح بنا ما يدفن ما والو. حنا ما بغيناش داك الشيء. الله يبعدوا علينا والله يبعدوا على جميع المسلمين والله يبعدوا حتى على الناس اللي ماشي مسلمين، لان الدين ديالنا دين التسامح. ما بغينا الاذى لحتى واحد، ما بغينا الوباء لحتى واحد. حنا كنتعايشوا مع الجميع، حنا مسلمين، ما كاين لا فرق لا بيناتنا
ولا بين شي ديانه اخرى غير بالتقوى. الله يجازيكم بخير، بقاو في ديوركم، الله يجازيكم بخير. تتمر هذه المرحله هذه وانا داك نخرجوا ونبينوا بان المغاربه وطنيين بما تحمل كلمه معنى، ماشي غير وطنيين بالفم ولكن حنا وطنيين بالكلمه بالمعنى. الله يجازيكم بخير. الساكنه ديال اماج، الساكنه ديال خربان، كنعرفوا الناس ديال خربان، الناس ديال التحديات، الناس ديال طرجليت، الناس كيتحدوا، الناس كيتفقوا. حان الوقت باش نتفقوا الان ونخرجوا سالمين غالمين من هذه المرحله هذه الخطيره والخطيره جدا. جزاكم الله خير مره اخرى. تحيه لرجال الدرك الملكي، تحيه القياده التنسيقيه، وتحيه لاعوان السلطه، تحيه القوات المساعده، تحيه لجريده الاحداث سوس، تحيه لجمعيه الجيل الجديد للرياضه اللي قامت بهذه المبادئ هذه كنشكرها كذلك. تحيه للجميع بدون استثناء، تحيه للناس ديال خربان، تحيه للناس ديال امهيش، تحيه للناس اللي كيضحيوا بالغالي والنفيس من اجل هذا الوطن. حان الوقت اننا نكونوا وطنيين بالكلمه، حان الوقت اننا نكونوا رجال ونتحداو المخاطر. راه الوطن ما كيطلبش منا بزاف، كيطلب مننا اننا نلتزموا نبقاو في ديورنا تتمر هذه المرحله هذه ان شاء الله، ونخرجوا ان شاء الله سالمين غانمين من هذه المرحله هذه. راه الدوله وفرات المسائل اللي ما وفرتها دول اخرين. راه الحمد لله الناس اللي عندهم لاسينيسيس الضمان الاجتماعي راه غادي يتخلصوا، الناس اللي عندهم الرامي راه غادي يتخلصوا، الناس اللي ما عندهمش الرامي راه غادي يتخلصوا. يعني المسائل كلشي موفره الحمد لله. التغذيه موفره، الخضره موفره، الحوت موفر، اللحم كلشي موفر. راه ماشي بحال دول اخرين اللي كنا زمان قريب كنا كنتمناو اننا نخرجوا عندهم، راهم كيتضاربوا على الخبز. حنا الحمد لله كلشي متوفر تحت القياده الساميه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده. الله يجازيكم بخير. الساكنه ديال امهيش، كونوا رجال، كونوا وطنيين بما تحمل كلمه من معنى باش نمروا ان شاء الله في هذه المرحله هذه ونخرجوا ديك الساعه كلنا فايزين. وكل شيء على الوطن يهون، كل شيء على الوطن. نبقاو في ديورنا مرحله وغادي تمر، وانا ذاك غنكونوا فزنا وغادي نكونوا عطينا الوطن واحد شويه. الوطن عطانا بزاف، الوطن عطانا الهويه، الوطن عطانا الكرامه، الوطن عطانا الحريه، الوطن عطانا الامان، الوطن عطانا الاستقرار. حال الوقت نعطيو الوطن غير شي شويه. باش غنعطيو هذا الوطن هذا نبقاو في ديورنا سهله. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال امهيش، الساكنه ديال امهيش، التزموا بالبيوت ديالكم تتمر هذه المرحله ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. كونوا خود، تحدوا. اللي ما عندوش نعطيه، اللي عنده بزاف يعطي لخوه. تتمر هذه المرحله بركه، ما نتحاسبوش تتمر هذه المرحله هذه. جزاكم الله خيرا. راه ما بقى قد اللي فات وغادي نفوزوا ان شاء الله ونبينوا بانه المغرب تحت القياده الساميه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس راه كلنا ابطال، راه كلنا رجال، راه كلنا كنتحملوا المسؤوليه. الله يجازيكم بخير. ما يضحك فينا حتى واحد، وحتى اعداء النجاح ملي غادي يشوفوا ان شاء الله النتائج كتنقص ديال الناس اللي مصابين بهذا الداء ديال كورونا، كتناقص يوم على يوم، فهما غادي يمرضوا. حنا بغينا نمرضوهم باش غادي نمرضوا ونبقاو في ديورنا باش نفوزوا ان شاء الله ونتحدوا ونكونوا خوت. جزاكم الله خيرا. مره اخرى الساكنه ديال امهيش، الله يجازيكم بخير. التزموا البيوت ديالكم تتمر ان شاء الله في المرحله هذه ونفوزوا ونخرجوا نضحكوا ونلعبوا. ما بقى قد اللي فات، ولكن ما نضحكوش ونقولوا هذا المرض هذا دوك الفيديوهات ديال الواتساب والاغاني على كورونا هذا خطا كبير. الله يجازيكم بخير. التزموا البيوت ديالكم تتمر في هذه المرحله هذه وغادي نفوزوا ان شاء الله، وغنبينوا للجميع بان خربان جزء لا يتجزا من المغرب الحبيب، بان ان شاء الله غادي نفوزوا وغادي نتحدوا وغادي نمروا من هذه المرحله هذه. الله يجازيكم بخير. تحيه لاعوان السلطه اللي وقفوا معنا وسهروا معنا، الله يجازيهم بخير. تحيه رجال الدرك الملكي، تحيه للقوات المساعده، تحيه للسلطه المحليه، وتحيه للمجتمع المدني وساكنه دوار خربان جميعا. في ايجاد علاج لهذا الوباء الفتاك سوى لزومكم للبيوت والالتزام بوسائل الحمايه المتاحه حاليا من النظافه
والالتزام بالمسافة القانونية بين الأفراد والخروج إلا للضرورة القصوى. أقول وأكرر: إلا للضرورة القصوى التي لا بد منها. شكرا كذلك ونجدد الشكر للسلطة المحلية بما فيها قيادة السيا والدرك الملكي، بالإضافة كذلك إلى مختلف المتدخلين في المدن من الأمن الوطني والوقاية المدنية كذلك، والقوات المساعدة الذين يبذلون الجهد الجهيد في سبيل الوطن وتحت القيادة السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس، الذي أبى بالمناسبة إلا أن يفضل شعبه على اقتصاد هذا الوطن الحبيب وإغلاق الحدود من أجل احتواء هذا الوباء قدر الإمكان والخروج من هذه الأزمة سالمين غانمين. دون أن ننسى كذلك أن المملكة المغربية كانت السباقة إلى سن مجموعة من القوانين كان من ورائها احتواء هذا الوباء الفتاك، ومنها إحداث صندوق كورونا لمحاربة هذا الوباء والمساهمة فيه من أجل القضاء على هذه المعضلة. إذن مرة أخرى نجدد الشكر للساكنة عين سيدي بالقاسم على التفاعل وعلى التضامن وعلى لزوم البيوت قدر الإمكان في سهر تام من السلطة المحلية ومختلف جمعيات المجتمع المدني والمتدخلين كذلك. بالمناسبة نجدد الشكر، وهذا أجمل ما يمكن أن يرى في هذه الظرفية بالذات، شوارع فارغة. هذا ما نبتغيه، هذا الوعي، هذه هي المسؤولية، هذا هو النضال في حد ذاته، والحفاظ على هذا الوطن الحبيب الذي لا نأبى أن يمسه السوء من قريب أو بعيد. فالشكر مرة أخرى لساكنة عين سيدي بالقاسم، أحد أحياء تونسية بعملة إسكان أيت ملول. الشكر مرة أخرى موصول لمختلف المتدخلين من جمعيات المجتمع المدني ومختلف الفاعلين الاقتصاديين والاجتماعيين. جمعية بلجيل الجديدة اليوم أبت إلا أن تشارك برفقة السلطة المحلية في هذه الحملة التوعوية التحسيسية كما قلت في إطار التدابير المتخذة لمحاربة فيروس كورونا المستجد. والشكر جزيل كما قلت لمختلف المتدخلين والفاعلين، ونجدد مرة أخرى الشكر لساكنة سيدي بالقاسم على لزوم المساكن وأخذ الحيطة والحذر والالتزام بوسائل النظافة والاحتفاظ بمسافة الأمان الكافية وتنظيف اليدين بالمعقم.
شكرا لساكنة عين سيدي بن قاسم. نشد على ايديكم بحرارة على التزامكم بحظر التجوال ان صح التعبير لمحاربة هذا الوباء الفتاك. شكرا كذلك لجمعية المجتمع المدني، للصحافة الوطنية ولمختلف المتدخلين والفاعلين، لجمعية الجيل الجديد لكرة القدم النسوية، وجمعية أيورنسوس بمدينة أيد ملول. إذا ساكنة تمسي رجاء الزموا بيوتكم كي لا يمسكم المرض، واجتنبوا المخالطة والخروج إلا للضرورة القصوى أو للظروف القاهرة، والتنقل بكل مسؤولية وأخذ الحيطة والحذر. وكما قلت هذا الفيروس الفتاك قد أتى على أعتى الدول في العالم، وما تتوفر عليه من إمكانات طبية ولوجستيكية وقفت عاجزة عن إيجاد علاج لهذا الفيروس الفتاك. إذا تستمر هذه المسيرة التوعوية بتمسيها دائما في إطار التذكير، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، حفاظا على الحياة وحفاظا على السلامة. فسلامتكم هي أولويتنا، والحفاظ على الاستقرار وسلامة هذا الشعب الأبي تحت القيادة السامية. أعيد وأكرر لصاحب الجلالة الملك الهمام محمد السادس. إذا نجدد الشكر لساكنة عين سيدي بن قاسم على الالتزام والتجاوب، على الوعي والمسؤولية، فشكرا لكم. وكما قلت الالتزام بوسائل النظافة والحماية، فالوقاية خير من العلاج، ودرهم وقاية خير من قنطار علاج. إذا مزيدا من الحذر ومزيدا من الالتزام بالحظر الصحي، حفاظا على صحتكم وصحة أولادكم وأسركم وعائلاتكم. والالتزام بالنظافة والحفاظ على مسافة الأمان وتنظيف اليدين بعد الحين والآخر. إذن مدينة تمسية اليوم تلتزم الحجر الصحي وتثبت اليوم بجدارة واستحقاق على أنها تتحمل مسؤولية كاملة وواعية بالخطر الذي يداهمها من هذا الفيروس الفتاك. شكرا لكم مرة أخرى ساكنة تمسية على الالتزام والوعي الكامل بخطورة الموقف، وما هي إلا أيام معدودات
لكي نتمكن من احتواء هذا الفيروس الفتاك والخروج بنتائج مذهلة ونثبت للعالم أننا اليوم شعب واعي يتحمل مسؤوليته كاملة. إذا رجاء تجنبوا التجمعات والزموا بيوتكم قدر الإمكان ولا تخرجوا إلا للضرورة الملحة أو القوة القاهرة التي لا بد منها. شكرا لساكنة مسية مرة أخرى، شكرا لجمعيات المجتمع المدني والسلطة المحلية بكل مكوناتها وبكل الفاعلين والمتدخلين الصاهرين على الأمن وسلامة الوطن الحبيب المغرب الغالي الذي أبعدنا في أكثر ما من مرة وفي أكثر ما من مناسبة على أنه بالفعل دولة متقدمة بفضل ساكنتها وشعبها الأبي. سي عزيز بخير هنا. إذا رجاء نعيد ونكرر لساكنة مسية أن يلزموا بيوتهم والسلطة المحلية تبذل جهود مضاعفة من أجل سلامتكم والحفاظ على صحتكم والخروج من هذا الوباء بأقل أضرار ممكنة. ومرة أخرى التزموا بوسائل الوقاية وابتعدوا قدر الإمكان عن التجمعات والحفاظ على مسافة الأمان واستعمال المعقمات بين الفينة والأخرى وتعقيم الملابس والأدوات المحتمل أو من الممكن أن تكون حاملة لهذا الفيروس الفتاك. مرة أخرى نجدد الشكر ونشد على أيديكم بحرارة ونقف لكم وقفة إجلال وتقدير على هذا الوعي المتكامل على هذه المسؤولية. لقد برهنتم اليوم وفي أكثر من وقت أنكم حسون بالمسؤولية الملقاة علينا جميعا صغيرنا وكبيرنا من أجل الخروج واحتواء هذا الفيروس الفتاك الذي أتى على الدول في العالم بل ودمرها ووقفت عاجزة عن إيجاد الحلول المناسبة. شكرا لساكنة مسية، شكرا لناس البدوع على التزام الحجر الصحي، ورجاء الزموا بيوتكم ولا تخرجوا الا للقوة القاهرة وكونوا عند المسؤولية. ساكنات مسية رجاء أن يحترموا الحجر الصحي فهذا في صالحنا جميعا. والمسؤولون في هذا الوطن الحبيب يبذلون كل الجهود فساهموا في البقاء قدر الإمكان في بيوتكم ولا تخرجوا إلا للقوى القاهرة أو لقضاء أغراض والمستلزمات الضرورية. نعم استعملوا وسائل النظافة وحافظوا على مسافات الأمان.
وابتعدوا عن التجمعات التي من المحتمل أن تحمل الإصابات. إلى ساكنة البدوح، الشكر موصول لكم جميعا على التزام الحجر الصحي. الزموا بيوتكم ولا تخرجوا إلا للضرورة القصوى. حافظوا على التعليمات المقدمة من طرف السلطة أو التي يمكن أن تتلقونها عبر الإذاعات الوطنية. حافظوا على مسافة الأمان بينكم وبين الأشخاص. استعملوا وسائل النظافة. إلى الساكنة التمسية بجماعة زكريت ملول، أبين كما عهدناكم على المستوى المسؤولية. حافظوا على أنفسكم في بيوتكم فما خاب من لزم مسكنه، وحافظ على إجراءات الصحة والسلامة من أجل احتواء الوضع ومحاربة هذا الفيروس الفتاك. قد استطاعت دولتنا الحبيبة إلى حدود هذه السويعات من أجل القضاء واحتواء هذا الفيروس والحد من انتشاره. من بين الإجراءات كذلك منع التنقل بين المدن والحفاظ على المدن السالمة وإقفالها لمنع الدخول أو الخروج منها باعتبارها لا تحمل أي إصابات. شكرا لساكنة البدوح. شكرا للتجاوب الكبير لساكنة التونسية التي أبانت في أكثر من مناسبة أننا على العهد باقون للحفاظ على هذا الوطن الحبيب من أن يمسه سوء أو مكروه. مرة أخرى نشكر السلطة المحلية، جمعيات المجتمع المدني ومختلف الفاعلين والمتدخلين، بالإضافة كذلك إلى الصحافة وكل من له غيرة على هذا الوطن وعلى التمسية كذلك وعلى عمالة إنسكان حيث ملول جهة سوسمان صدرها إلى هذه السويعات القليلة. قد أبانت على حالات معدودة، فلنستمر في هذا الإجراء والنحافظ قدر الإمكان على الحجر الصحي ونحترم التعليمات المقدمة لنا من طرف السلطة حفاظا على الصحة والسلامة العامة لكل عزيز وغالي. ونحثكم على الالتزام بالحجر الصحي الذي تنظمه السلطة المحلية مشكورة على مجهوداتها، وكذلك إلى جمعيات المجتمع المدني ومختلف الفاعلين والمتدخلين بهذه المناسبة. نفجيج غنتصا، ولكن غير الله يجازيكم بخير. الحل الوحيد هو نبقى محكم ونح عزيزي الوبايات. هذا حيفكوا ربي يفكوا جميع المسلمين اجمعين. ساكنه ديال التونسيه الله يجازيكم بخير الى ما التزموا.
ساكنه ديال التنسيه مره اخرى بغيناكم تبينوا بانكم عند حسن المسؤوليه وبانكم مسؤولين وبانكم قادين انتم ترفعوا المشعل ديال الوطن عالي وعالي ان شاء الله. كنتمناو كذلك انكم تكونوا وطنيين وان شاء الله تمروا من هذه المرحله هذه، لان هذا الوباء وباء خطير ما عنده حتى دواء الا الوقايه. جزاكم الله خيرا، بقاو في ديوركم، الله يرحم لكم الوالدين، بقاو في ديوركم، الله يجازيكم بخير، بقاو في ديوركم. واللي غادي يخرج يدير الكمامه ديالو، يعقل يديه، يتقدى داكشي اللي غادي يتقدى ويلتحق بالبيت ديالو ويدخل عند وليداته ويحيد الكمامه يلوحها في لابوبيل، يغسل رجليه يغسل يديه يدخل عند وليداته، لانه لا قدر الله وجاب الوباء لوليداته راه هو اللي غادي يتحمل المسؤوليه، وديك الساعه ما غاديش يدفع الندم، وديك الساعه ما غاديش ينفع البكاء، وهذاك الشيء ما بغيناه لا ليه ولا لاي واحد. الحمد لله كلشي موفر، كلشي موجود، الحمد لله البلاد ديالنا معروفه بالخيرات، الحمد لله الوطن ديالنا معروف بالكرم، الحمد لله عندنا رجال، عندنا ناس تحت القياده الساميه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده. الحمد لله كتشوفوا الوزاره ان بعض القطاعات انها اجتهدت وهبطت الميدان وخدمات وضحات، كتشوفوا بان الناس اللي عندهم لاكيس راه غادي يستافدوا الضمان الاجتماعي للسينيسيس، الناس اللي ما عندهمش وعندهم الرامي حتى هما ان شاء الله غادي يستافدوا، اللي ما عندهمش الرامي حتى هما ان شاء الله اللي غادي يستافدوا. اذا الدوله دارت اللي عليها، دابا الكره عند من بقات، الكره عند من بقات عندنا حنا كمواطنين، حنا ان شاء الله نبينوا لهم بان حتى حنا رانا قادين على المسؤوليه، حتى حنا قادين نرفعوا المشعل، حتى حنا قادين اننا نمروا، راه حنا مرينا في الحوايج صعيبه بزاف وخرجنا منها، لان هذه البلاد هذه بلاد الشرفاء، بلاد الاولياء، بلاد الناس، بلاد المعقول، بلاد النيه. وباش غادي نتخطاو هذا الشيء راه داك الشيء ساهل مان، الوطن عطاك بزاف باش نهضروا في الواقع. اي واحد يريح غير مع راسو ويفكر كي كانوا دابا ما تقدرش تخرج، ما تقدرش دير حياه، دير كمامه، دير كذا فهمتي، ولكن من قبل كنتي عايش في واحد الرفاه. نهضروا في الواقع، راه الفقر ديما كان، راه الفقر راه كاين ديما، راه حتى هذا بغى فيلا والاخر بغى فيلا وهذاك بغى قال لك الحقوق وهذا، ولكن الحمد لله راه كلشي متوفر. راه في هذه الدوله هذه نهضروا مع الناس اللي على برا كيفاش كيعيشوا، راه ما يسحب لك اوروبا فيها الفلوس اجي وشارجي، لا بالعكس ضحي، وحتى في بلادك ضحي وان شاء الله وغادي يكون غير الخير. الحمد لله راه كلشي موفر، وراه الدوله كتخرج كتراقب الاسعار، راه السلطه المحليه كتراقب الاسعار، راه هناك لجان مختصه كتراقب الاسعار، راه كلشي موجود الحمد لله. راه ماشي صعيب على الدوله تفتح الاسواق وتسد المحلات التجاريه وتخلينا نعيشوا في الفقر ونضربوا بيناتنا، لا الدوله خرجات وسهرات تحت القياده مره اخرى صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، اللي كيعطي التعليمات ديال يوميا، التعليمات ديال يوميا، اجتماعات متتاليه على حساب الوطن. وملي كنهضر على الوطن كنهضر على الشعب، وملي كنهضر على الشعب كنهضر عليك انت وانا وانتي وهي وكلنا، يعني حنا ما عليناش الا اننا نلتزموا. النهار بديت تخرج شوف وليداتك، فكر باش ما تجيب لهم الوباء، شوف والديك باش ما تجيب لهم الوباء. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين، نتحدوا افوس حفوس يد في يد باش نمروا المرحله وننتصروا ان شاء الله. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. كونوا مسؤولين، كونوا مسؤولين، كلنا مسؤولين، كلنا مسؤولين، كلكم مسؤول وكلكم مسؤول عن رعيته. راه انت مسؤول على بيتك، مسؤول على وليداتك، مسؤول على والديك، باش مسؤول بقى في دارك. ما نبقاوش نضحكوا، راه هذا المرض راه ما عندوش دواء، راه كتشوفوا في التلفازه، شوفوا القنوات العالميه اشنو فيها، راه الناس كتموت بالالاف، راه دوال تبارك الله راه عندهم الامكانيات اللوجستيكيه، عندهم الطب، عندهم الكلينيكات، عندهم مصحات واعرين، ولكن ما لقاوش الحل، كيموتوا بالالاف. حنا ما عندناش طاقه، ما عندناش داك الشيء، حنا على قد الحال. ولكن واحد الحاجه اللي عندنا هو عندنا الرجال. انا ملي كنهضر رجال كنعمم رجال ونساء، خصنا نكونوا عند الكلمه ونتحدوا وما نخرجوش. اللي نخرج للضروره القصوى،
ماشي نخرج يوميا. انا الا كنخرج كنقلب على الوباء. علاش كنقلب؟ الله يجازيكم بخير. كونوا وطنيين، كونوا وطنيين. ما يضحك فيك شي واحد. رانا كنا وطنيين، راه هادي بلادنا، راه هادي كنغيروا على هذا الوطن، واللي ما كيغيرش عليه يقولها واقتلونا لا غيرة له. وغير على بلادك اصاحبي، وغير على الوطن ديالك، وغير على دارك اصاحبي. الله يرحم ليك الوالدين، التزموا بالبيوت ديالكم. الله يجعل شي ماشي ضحك. راه في الاول كنا كنضحكوا، كنا كنقشبوا، كانوا فيديوهات في الواتساب، كانوا في الفيسبوك، كانوا مغنيين جبدوا اغنيه على الواتس على كورونا كيقشبوا. لا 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 لا، الله يجازيكم بخير. هذا الوباء راه ماشي ديال التقشير، هذا الوباء راه ماشي ديال الضحك، هذا الوباء كيقتل. هذا الوباء راه كيقتل بنادم، لحد الان ما عندوش دواء. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. ما خصناش، راه نورمالمون جا الوباء، سداد الحدود، وقف التعليل، بزاف ديال الحوايج. يعني حتى انت راه خصك دير التوصيات. الشهر ماشي لعب. الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. الا ما تيقتيناش حنا وما تيقتيش الدوله كلها، سير اخويا حل التلفازه وشوف ما يقع في الولايات المتحده الامريكيه. راه الولايات المتحده وما ادراك ما الولايات المتحده وقفت، راه وقفت. الله يجازيكم بخير. راه ما لقاش الحل، راه كانت كتفاهى الولايات المتحده الامريكيه بالطب ديالها وبالعلم ديالها وبالتقدم ديالها، ولكن في هذا الوباء وقفت. الله يجازيكم بخير. نكونوا مسؤولين، الساكنه ديال التمسيه كونوا مسؤولين باش نتخطاو هذا الوباء ان شاء الله، ونخرجوا كل هذيك الساعه نضحكوا ونقولوا باننا فزنا وتخطينا. الله يجازيكم بخير. هذوك اللي كيضحكوا راه خصهم يبكيو، لان هذا راه وباء خطير، راه كيقتل صاحبي. وهذاك المراهق وهذاك الشاب اللي كيمشي يلعب قاش مع المخازنيه ويدخل لدارك ودير شي حاجه تنفعك اصاحبي، بركه من راه هذاك المخزني اللي كتشد معاه انت، راه حتى هو مسؤول، راه عنده وليدات، ولكن خلاهم وضحى بهم. كاين اللي ما كيشوفهم يومين 3 ايام 4 ايام، وملي كيدخل كيلقاهم ناعسين. حيد لي هذاك الدري اش كيبقى مواطن بشر بحالو. والله يجازيكم بخير. ما بقاش نلعبوا معاهم، ما بقاش نكونوا مسؤولين. تعاونوا مع السلطه، تعاونوا مع السلطه. الله يحميكم الوالدين. راه السلطه راه مؤسسه نحيدوها، بشر، راه قائد بشر، رئيس الدائره بشر، سيد عامل بشر، وزير الداخليه بشر، وانت بشر، وانا بشر، وكلنا الهدف ديالنا هو نتخطاو هذه المرحله الحرجه. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، والله يرحم لكم الوالدين. ومره اخرى كنشكروا رجال السلطه، كنشكروا السلطه المحليه بصفه عامه وبالقوات المساعده اللي كتضحي بالغالي والنفيس من اجل هذا الوطن هذا. الله يجازيكم بخير. نكونوا رجال، نكونوا مسؤولين، نكون عندنا واحد الكلمه. شنو هي هذيك الكلمه؟ تغلبوا على الوباء. وهذوك اعداء النجاح، اعداء الدوله، اعداء المملكه المغربيه انهم ما يتشفاوش فينا، يحلوا حتى هما القنوات التلفزيونيه ويشوفوا المغرب عنده 5 3 2 0 حاله. بغينا نشوفوا 0 حاله باش غنشوفوها بالالتزام بالبيوت ديالنا. وهذوك الناس اللي مرض الله يعفو عليهم، وان شاء الله راه غادي يتشافوا. الله يجازيكم بخير. التزموا بالبيوت ديالنا ونبقاو. الله يجازيكم بخير في البيوت ديالنا ونكونوا وطنيين. راه كاينه واحد المقوله شهيره، الوطنيه ماشي بالفم. نعم، الوطنيه ماشي بالفم. الوطنيه واحد الغريزه فيك كتخلق فيك. شنو هي؟ كتحب هذه البلاد، كتحب هذا الوطن، كتحب الملك ديالك، كتحب العرش ديالك، كتحب الساكنه ديالك، كتحب العائلات ديالك. الله يجازيكم بخير والله يحميكم الوالدين. نكونوا وطنيين باش نتعدى نفوت هذه المرحله هذه، لان مرحله حرجه. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال التمسيه الله يرحم لكم الوالدين، ابقاو في ديوركم تدمر هذه المرحله هذه. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، والله يرحم لكم الوالدين. بقاو في ديورنا تدمر هذه المرحله هذه. جزاكم الله خيرا.
مرة أخرى ساكنة ديال تونسية الله يجازيكم بخير، بقاو في ديوركم تثمر هذه المرحلة هذه، الله ينجينا وينجيكم من هذا الوباء الفتاك، جزاكم الله خيرا. راه كنشوفوا القنوات التلفزيونية شنو كتقول، راه كاين توعية، كاين تأسيس، كاين بزاف ديال الحوايج، يعني الله يجعل البركة. راه اللي بغى يفهم يفهم، اللي ما بغاش شغل هذا، ولكن ما خصوش يضرنا، يضر راسو، يبعد علينا. الله يجازيكم بخير. اعطيو قيمه بزاف لهذا الوباء، راه خطير وخطير بزاف. ما بقيناش نضحكوا ونقشبوا ونقولوا هذا الشيء راه اللعب، لا، راه شوفوا القنوات شنو كيوقع فيها. راه نهار يطيح بنادم هنا في التونسيه ويطيح في خردان ويطيح في كان ويطيح في يتبلل وما يبقاش ليه يهزو، ديك الساعه غير تقول فعلا هذا الوباء راه خطير. لا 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 لا، قول هذا الله يجازيك بخير. اما حنا ما بغيناش نوصلوا ديك المرحله، راه الدوله ما بغات توصل ديك المرحله باش يطيح بنادم هنا ويطلع في السبيطارات وما كاينش اللي يداويه وما كاينش اللي يتواضي. لا لا لا، الله يجازيكم بخير، بقاو في ديوركم تطمر هذه المرحله هذه. راه كتشوفوا الدوله بقياده صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه كان هو السباق، باش يسد الحدود ديالو. راه كان السباق لهدف واحد ما يهموش الاقتصاد غادي يطيح ولا الشركات ولا الفلوس ولا هذا، يهمو الشعب، يهمو انت، يهمو انا، يهمو حنا. الله يجازيكم بخير، تعاونوا يد في يد نمروا من هذه المرحله هذه، وديك الساعه ان شاء الله يكون خير. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين الساكنه ديال تونسيه، بقاو في ديوركم، الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بخير. رانا مسؤولين، كلكم مسؤولين وحتى حنا مسؤولين. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. راه الدوله دارت اللي عليها اكثر، راه مازال كتقاتل. الله يجازيكم بخير. راه شفتوا، راه كنا كنقولوا غير بالامس القريب كنقولوا هذه بلاد وهذه بلاد، ولكن فوق الحزه بان لنا بان بلاد فيها رجال بقياده صاحب الجلاله الملك محمد السادس وقياده مجموعه من الوزراء اللي خرجوا للميدان وخرجوا كما كيقولوا بالامازيغيه فاغتوا غراز، زرار كلشي المسائل بيد، زرار ما يخسر. الحمد لله الكمامات كتلقى المشكل، الحمد لله ديك الدوله تخطى المشكلات. انا نسمع غير تحت مزيد ولله الحمد من غير جلسنا الوزير التجاره والتهيئ هناك ما غير ان شاء الله صغار السنتلات غادي لكم الدوله 5 الملايين. الحمد لله انا شرف باننا ما نتسناو حتى واحد يعطينا، عندنا كلشي الحمد لله، عندنا الحمد لله الخيرات ديالنا، الحمد لله عندنا الصيد البحري الحوت موجود، الخضره موجوده، ديسير موجود. والله يجازيكم بخير، راه ما محتاجين حتى واحد، خصنا نكونوا مسؤولين ونتحدوا انفس حفوس. راه كيحزروا المرحلات. جزاكم الله خيرا. الساكنه ديال التونسيه نتحدوا ان شاء الله تتمر هذه المرحله هذه. جزاكم الله خير، كونوا مسؤولين. اي تمازير اي التونسيه انفس حفوس، راه كيحزر المرحلات تحت ولا داير لكرا ويفتي والله يدور الا والو، راه كيحزر المرحلات. بعد الاتفاق دايره الى اتفاق غير تريد هذا مشكل وتعقد كيفاش قلت لك ماماتك. جزاك الله خيرا. مرحله صعيبه كنمروا فيها، كيمر بها العالم، دول عظمى ما لقاتش حل. شوفوا التلفزه، شوفوا قنوات، اشنو كيوقع في الولايات المتحده الامريكيه، اشنو كيوقع في بريطانيا، اشنو كيوقع في فرنسا، اشنو كيوقع في المانيا، اشنو كيوقع في ايطاليا، اشنو كيوقع في اسبانيا، واش كيوقع في ايران ودول كبيره راه وقفت. الله يجازيكم بخير. تحدوا الساكنه ديال التونسيه، كنعرفوكم بالرجالات ديالكم بالشباب ديالكم، قادين انكم تمروا في هذه المرحله هذه، مرحله عصيبه نعم، ولكن عندنا رجالات قادين ان شاء الله باش انهم نفوتوا هذه المرحله هذه، نفوتوا ان شاء الله، لاننا مسؤولين، لاننا عندنا رجال وعندنا نساء كيضربوا المثال في المغرب الحبيب. عندنا الحمد لله رجالات، عندنا مسؤولين، عندنا السلطه، عندنا دوله، عندنا ملك. الله يجازيكم بخير. ما بغيناش نبكيو، ما بغيناش نمشيو واحد النوبه ندموا فيه وديك الساعه ما غاديش ينفع فيه هذا. الله يجازيكم بخير. كفانا عبادات، ما بغيناش نضحكوا هادشي راه ما كيضحكش والله العظيم. لا جلس مع راس وشوف بانه علاش شكون هو هذا الوباء هذا؟ الكورونا هذه الوباء المستجد، والله العظيم يقول الله ما نخرج خصنا نخرج، ولكن باقي ما عرفناش القيمه ديالو. الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم الوالدين، نلقاو ملتزمين بالدور ديالنا، نردوا الأولوياتنا. الحمد لله أغلبية ديال النساء والمدرسات والمتفوقات يقربوا ولادهم، حنا ماشي في عمرهم، حنا العيون يقربوا في المدارس ولا ما كيقربوا ديورهم، خرجوا لعبوا معاهم باش ما يحسوش بالضغط
تنساوش ما نقولوش لهم المخاطر نلعبوا معاهم نحكوا معاهم مرحله ان شاء الله غدوز وغادي نخطاوها نحكوا مع وليداتكم لعبوا مع وليداتكم نسخطوا الصينيه امراتاي فورو ديروا كلشي مرحله غادي تدوز ما بقى والو وان شاء الله بغينا من القدام نسمعوا في وسائل الاعلام بان هناك نسبه ديال المصابين وباء كورونا كتنخفض من 100 ل 70 ل 60 ل 30 ل 20 ل 5 صفر بغينا صفر الله يجازيكم بخير. الحمد لله التمسيه جماعه التمسيه الحمد لله ما عندنا حتى حاله وما بغيناش تكون عندنا كاع الله يجازيكم بخير. ما نتهاونوش ما نضحكوش ما نعطيو الاهميه لهذا الوباء راه وباء خطير وخطير كيقتل حتى واحد ما بغى يقتل والديه هذاك اللي غادي يخرج يتقدى حتى مشكل هذا راه عرفتي راه كل رجل صاحبي هذاك اللي كيهضر معاك في التلفازه ولا هذاك اللي كيدير التوعيه راه بشر بحالك بحالو انت دير التوعيه للوليدات دير التوعيه للزوجه ديالك الزوجه الا كان الراجل ديالك ماشي في المستوى وما عرفش الاهميه لهذا الشيء حتى اعطيه لان هذا الشيء راه ماشي ديال الضحك اعطيه تعليمات ولا شي والدها راجلي بالضحك الله يجازيكم بخير. العيالات اعطيو القدر الرجال ديالكم شويه لانه راه صعيب شويه الراجل يبقى في الدار ديما يحكي معاه يضحك معاه صبري ليه يصور ليه هذه هي الدنيا وهذا هو الزمان يوم ليك ويوم عليك وان شاء الله كلشي غادي يدوز وكلشي غادي يكون بخير وعلى خير. كنعرفوا بان الراجل اللي جالس ديما في الدار راه حتى هو كيقرب لكم في العوام يقرا يتنابل ولكن غادي يجي غادي يصبر حتى هو. صليو الفجر مع وليداتكم جماعين يصلي الزوج والولد يقيم الصلاه وتصلي الزوجه وندعيو ونصوموا الخميس والاثنين وندعيو الله يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله وان شاء الله يكون خير الله يجازيكم بخير. الساكنه ديال التمسيه كونوا وطنيين بالكلمه ما تنساوش بانه هذا الوطن راه عطانا الشيء الكثير عطانا بزاف هذا الوطن الله يرحم لكم الوالدين الله يجازيكم بخير. هذا الوطن عطانا بزاف حان الوقت ردوا لي واحد شويه حان الوقت عطيو واحد شويه راه يكفي انك تكون مغربي راه تفتخر فهمتيني كون مغربي راه هذا الوطن عطاك الهويه عطاك الكرامه عطاك الحريه عطاك بزاف ديال الحوايج حان الوقت عطيه شويه اشنو غادي تعطي الوطن جميع المكونات ديال هذا الوطن الغني بقياده صاحب الجلاله الحكومه الدوله الوزراء المجتمع المدني السلطات المحليه دارك المناكل الامن الوطني القوات المساعده والناس اللي في الحدود كلهم صارين علاش راه هذا الوطن هذا انت شنو غتعطي لهذا الوطن ما هو نطلب منك والو هو الوطن عطاك كلشي تردك واحد حاجه بالك الله يرحم لك الوالدين بقى في دارك انت راك كتبقى في دارك راه ماشي زعما هذا في الدار راك كتخدم خدمه شهيره للوطن راك كتخدم خدمه للوطن راه كيما كيفتخروا الناس اللي شاركوا في المسيره الخضراء 75 غادي يحتاج واحد الزمان يفتخروا بك الناس لانك انت قدمتي الوطن وعطيتي الوطن الشيء الكثير. الساكنه ديال التمسيه الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين بقاو في ديوركم كونوا مسؤولين كلكم مسؤولين كلنا مسؤولين كلكم مسؤول وكلكم راعي مسؤول والله يجازيكم بخير. الراجل راعي على الدار ديالو على عاتق ديالو وحتى المراه راه ديك الدار راه مسؤول عليها راجلك الا ما كانش كيدير الوسائل الوقايه علميه قول له شنو غادي يدير الكمامه راه ما جاوش الناس راه نهار الاول قالوا لك اسيدي ما ديرش الكمامه ولكن من بعد الناس بحثوا وقلبوا لقاو بان الكمامه عملوا اقترحوها وكنشوفوا راه الكمامه راه دايرها صاحب الجلاله هذا يكفينا ولصاحب الجلاله انا سلطه في البلاد ديال الكمامه عليك تبدا الى ديال الكمامه وغسل يديك الحمد لله كاين الصابون غسل يديك مزيان 5 دقائق 3 دقائق 2 دقائق باش ما كتر ديما كيحل مشكل. وكنعرفوا الناس ديال التمسيه برجالاتها وبنسائها بمجتمع المدني ديالها غاديين ان شاء الله باش يمروا في هذه المرحله هذه هي مرحله وغادي تمر ان شاء الله وحنا قادين قلنا قادين ان شاء الله انفس اليد في يد ان شاء الله باش نمروا. تحيه لاعوان السلطه تحيه لرجال السلطه تحيه للقوات المساعده تحيه للدرك الملكي وتحيه للامن الوطني وتحيه للجميع اللي كيغير على هذا الوطن واسلم بهذا الوطن. الله يجازيكم بخير نمروا بهذه المرحله هذه الله يجازيكم بخير تعاونوا باش نمروا في هذه المرحله
المرحله هذه الله يجازيكم بخير افوس حفوس راه كينزاحوا المرحله راه الحمد لله راه غير بالقاس القريب راه كنا كنخرجوا لينا راه ما كانش اللي كيهضر معنا ما كانش اللي كيقول لك دخل خلص 12 خلص ناكل ثلاثه راه ما كاين اللي كيقول لك حاجه لبس لك ما تلبسهاش لبس الشورت لبس اللي عشتي حتى واحد ما كيقول لك شي حاجه ولكن دابا الدوله لقات الحل هو انه التزموا بديور ديالنا الحجر الصحي نبقاو في ديورنا حتى مرة المرحله ان شاء الله وديك الساعه نخرجوا الله يجازيكم بخير حفوس راه كيحزنوا المرحلات جزاكم الله خيرا الساكنه ديال التمسيه يد في يد تتمر هذه المرحله هذه ان شاء الله ونفوزوا ونخرجوا ونشطوا ونلعبوا انا دابا ديك الساعه راه التاريخ غيذكرنا باننا كنا مسؤولين وكنا عند حسن ظن الجميع. تحيه مره اخرى للساكنه ديال التمسيه بدون استثناء جزاكم الله خيرا بقاو في ديوركم الله يرحم لكم الوالدين نبقاو في ديورنا اللي مات الله يرحمه واللي مريض الله يشافيه الله يجازيكم بخير الله يرحم لكم الوالدين راه كلنا معنيين بهذا المرض هذا راه كلنا معنيين جزاكم الله خيرا الله يرحم لكم الوالدين الله يجازيكم بخير بقاو في ديوركم تتمر هذه المرحله هذه ونخرجوا العيالات تهلاو في وليداتكم وتهلاو في رجالاتكم جزاكم الله خيرا باش ما نحسوش في ذاك الروتين ديال الدار ديروا شي حاجه نقراو نراجعوا نديروا اي حاجه باش تمر هذه المرحله هذه ان شاء الله وانا داك نخرجوا الله يجازيكم بخير ما بقى قد اللي فات واخا النتائج ما كنبصوش بالخير ولكن نصبروا لعل المستقبل اجمل ان شاء الله عندنا الثقه في المسؤولين ديالنا عندنا الثقه جلاله الملك عندنا الثقه في الدوله ديالنا عندنا الثقه في المؤسسات ديالنا عندنا الثقه في القيادات ديالنا عندنا الثقه في الولاة والعمال ديال المملكه عندنا الثقه في القيود ديال المملكه عندنا الثقه في المجتمع المدني عندنا الثقه في الساكنه عندنا الثقه في الصحافه ماشي في الصحافه ديال المرقه عندنا الصحافه ديال الصح اللي كتنشر الصح وكتغير على الوطن ديالها اللي كتكتب بالغيره وبالعشق وبالحب لهذا الوطن هذا ماشي ديك الصحافه اللي مقابل اكس بلا ما نهضروا الله يجازيكم بخير تحيه للناس تحيه للمسؤولين تحيه للجميع الله يجازيكم بخير والله يطول في عمركم الى ما تعاونوا باش تمر هذه المرحله ان شاء الله ونخرجوا فائزين كاملين جزاكم الله خيرا. بالسلامة شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.